أهلا بكم من جديد. طالب النائب الدكتور خالد شخير الحكومة ممثلة بوزارة الخارجية والسفير الكويتي في الأردن بإصدار بيان توضيحي حول ما تردد عن اعتداءات ضد الطلبة الكويتيين في عمان. ولتوضيح التفاصيل ينضم إلينا عبر الهاتف مباشرة النائب شخير. أهلا بك بداية. حياك الله اخوي، حياك الله. ما الذي تعرض له الطلبة الكويتيين في الأردن، الأمر الذي دفع بكم للطلب بتوضيحات وتحركات من قبل وزارة الخارجية؟ نعم، احنا قاعد توصلنا رسائل على تليفوناتنا الخاصة، وقاعد يعني كما هو متداول في تويتر ان هناك بالتصوير الحي يعني ان هناك مضايقات واعتداءات قاعد تحصل طلبتنا في الأردن. وانا استغرب، يعني احنا دائما تعودنا ان حتى عندما تحدث اي شيء في أي دولة في العالم، يعني من فيضانات من حرائق، دائما تهرأ السفارة للتصريح والتطمينات عن الرعايا الكويتيين في تلك الدولة. أنا أستغرب الحدث هذا تقريبا ل 48 ساعة ولا زالت الخارجية وسفارتنا في عمان لم تصرح ولم تبين ذلك أو لم توضح حقيقة الأمر. احنا بحاجة إلى تطمينات الأهالي هنا في الكويت، واحنا يعني كما أشدنا بوزارة الخارجية صباح هذا اليوم في كما فعلت في مساعيها الإطلاق الحربي، نحن نحاسبها إذا تقاعست عن رعاية أبنائنا في أي دولة. نعم دكتور، قبل المحاسبة هل أجريت اتصالات مع السفير في الأردن أو حتى خاطبت أو استفسرت من وزارة الخارجية للتأكد عن صحة هذه يعني الاعتداءات؟ لا، أنا حاولت اتصل في سفيرنا في الأردن، فما حصل إنه يكون، ما كان بيني وبين اتصال أو ما قدرت أوصل له. لكن اللي قاعد يوصلني من رسائل الطلبة على تليفوني الخاص أو اللي قاعد يعني يتداول في تويتر من تصوير فيديو لاعتداءات يتعرض لها أبنائنا، هذا أمر مستغرب. الأمر هذا ل 48 ساعة لم يرد يعني بيان واضح من الخارجية أو من سفارتنا في عمان. نعم دكتور، ما هي طبيعة هذه الاعتداءات؟ احنا ما عندنا شيء واضح يعني. احنا قاعد نسمع ان قاعد يتعرضون طلبتنا، وهذه ما هي اول مره. وانا استغرب يعني موقف الحكومه الاردنيه ووزاره الداخليه الاردنيه، يعني تكرر هذه الحوادث امر مرفوض ولن نسكت عنه. نعم. يعني احنا اليوم اذا تكررت هذه واذا لم تتدخل الخارجيه بالشكل المطلوب، لا راح نصعد ونسحب طلبتنا ونحولهم دوله ثانيه. مو صحيح اللي قاعد يصير حق طلبتنا في الاردن. فالمطلوب الآن أن وزارة الخارجية والسفير الكويتي في الأردن أنه يطلع بيان يوضح لنا ايش قاعد يصير. أنت اليوم مسؤول عن طلبتنا في عمان، ليش اللي قاعد يتعرض دائما أبنائنا طلبتنا الكويتية في عمان؟ ليش ما نسمع عن مثل هذه المسلسلات من الاعتداءات في أي دولة أخرى؟ ليش ما يتعرض أبناء دول الخليج؟ ايش معنى الطلبة الكويتيين؟ فلذلك أنا أعتقد أن وزير الخارجية مطالب بتوضيح هذا الأمر. سفيرنا بعمان قاعد يسوي. نعم. اليوم احنا الان نحتاج بيان سريع جدا حتى نطمن الاهالي اللي عندنا بالكويت. واضح دكتور. راح يكون لي اتصال باكر مع وزير الخارجيه للوقوف على حقيقه الامر وشنو تحركات السفاره هناك. واضح. النائب الدكتور خالد شخير.